बिल्कुल बिल्कुल। सारा Paris na kayo, di ba sugar sa ngayon na kayo? Nara Paris kasi kayo tension kayo. So ang tension din. مسافتي وتاهت بأسماني وعلمني الوقت كيف أقسى على طبعي من طال الوقت لو قاسي ثاني ومن يرفض العشر يقبل عقبه ليش؟ بمر الحب هيماني وكم قلب عذرات فيه الهوى صدعي كم عاقل انصار بمر الحب هيماني كم قلب عذرات فيه الهوى صدعي الحمد لله شكرا. لا ما تفيد ما ادري لقيت Böyle böyle de bak. ربعه مثل ربعي غير ليلي من الاحباب وثاني يا ويل محمله ربعه مثل ربعي
والا دی ها كم عاقل صار بأمر الحب هيماني كم قلب عطراته بشرة هوى صدعي كم عاقل صار بأمر الحب هيماني كم قلب عطراته فيه الهوى صدعي طالت مسافاتي وتاهت بي أزماني وعلمني الوقت كيف أقسى على فرانك طبعي يوفي هسه شو كانت خدت توجه سم طوخ وقت ومن يرفض العشر ضعفها نفعي كم عاقل صار بأمر الإيماني وكم قلب عطراته فيه الهوى صدعي كم عاقل صار بأمر الحب هيماني كم قلب عطراته فيه الهوى صدعي وتاهت بي أزماني وعلمني الوقت كيف أقسى على طبعي पान सते हुए बटे रखा है ना كم عاقل